سلام البنات, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, vidéo اللي كنتو كتسناوها depuis très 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 longtemps, وهي الروتين ديالي للعنايه بالبشره. Du coup, la routine soin ديالي, اشنا هما الطرق باش كنعتني بالوجه ديالي, شنو هما les produits اللي كنستعمل, et cetera et cetera. المهم كاع les détails غادي نقولهم لكم في هاد la vidéo هادي. صورت déjà une petite séquence خاصة بالروتين ديالي الصباحي و une petite séquence الروتين ديالي الليلي. قلت نجمعهم بجوج في هاد la vidéo هادي باش يكون عندكم بحال مركز تاع المعلومات et cetera. J'espère هاد la vidéo هادي تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش دعموني باللايكات ديالكم واشتركوا القناة الا مازال ما شاركتوش لها، وقولوا لي في les commentaires، في التعليقات، الا هاد la vidéo عجبتكم، الا تيستيتو نفس les produits اللي انا كنستعمل، الا كتنصحوني بشي produit اخر et cetera. ما كرهتش نهضر معكم على هادشي في les commentaires. Du coup, voilà, دابا غادي نبداو بالروتين الصباحي، نخليكم مع la vidéo, c'est parti. We could be flying free, leave our worries below. Safe and sound, no one around. Say the word and we'll go. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping now. Take Voilà, كانت هذه هي الروتين ديالي الصباحي, ma routine du matin, اشنو كندير كل صباح. كيما شفتوا راه ما كنديرش بزاف ديال les choses. À peine تنوض تنغسل وجهي بهاد le Pchit magique ديال Garancia. ماشي اول مرة غادي نوريكم هاد le produit، من نهار بديت القناة ديالي كنوريكم غير هو، حيتاش من احسن les produits اللي استعملت للبشره ديالي. Alors باش تعرفوا وباش نوضح لكم les choses، انا البشرة ديالي مختلطه، mixte. عندي هاد البلاصة هادي la zone T دهنية وكاع البلايص الاخرين جافه، وعندي les cicatrices. ما عنديش l'acné. L'acné vraiment تيجيني périodiquement، تيجيني مرة مرة غير في هاد la période الشهر، وعندي de l'acné qui est hormonal، ما عندوش بالعلاقة لا بال make-up لا بال fond de teint. الناس اللي كيقولوا لي le fond de teint ولا تينوض لك الحبوب et cetera, ce n'est pas le cas. L'acné ديالي purement hormonal وكناخذ دواء عليه، ولكن انا vraiment المشكل ديالي ماشي هو l'acné، حيت l'acné دغيا تيمشي ليا، mais البقع, les cicatrices اللي تيخلي ليا، حيتاش البشرة ديالي ما كتسيكاتريزيش دغيا، تيبقاو les cicatrices très très longtemps. Du coup كندير كاع les produits اللي يقدروا يعاونوني في التخلص من هاد les cicatrices هادو. اول هاد les produits هادو هو هاد ال Pchit magique. وعلاش كنستعمل هذا بالضبط؟ حيتاش ماشي nettoyant عادي، هذا en fait c'est un micro-peeling, c'est بحال قلنا un gommage sans grain à action biologique. انا بالطبيعة ديال البشرة ديالي، عندي بشره اللي واخا هكاك شوية حساسه، ما كنديرش المقشر اللي كيكونوا فيه الحبيبات. قليل بزاف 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 فاش كنستعمل شي مقشر فيه الحبيبات. Vraiment الا كانت soit الوجه ديالي تيتقشر، soit نشف بزاف، خصني vraiment ندير ليه شي gommage اللي يكون قاصح. Mais la plupart du temps كندير هذا ال produit هذا اللي هو micro-peeling. كما شفتوا في la vidéo، كنمشيتي هكا شوية في يديا وكندير la mousse في وجهي وكنخليه يدير 30 ثانيه. Du coup الصباح تنديرو، تنخليه في وجهي وبيد ما تنحك سنينات وصافي. هذه الحاجة الوحيدة اللي كنغسل بها وجهي الصباح. خصني الماء، بلاش نمشي نجيب الماء ونرجع. La deuxième étape ديال ma routine soin du visage هي ضروري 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 وما يمكنش ما نديرهاش، هي كندوز على وجهي ب un coton وب la lotion précieuse اللي هي هادي l'eau précieuse ديال la marque ça, eau précieuse. C'est une lotion pour application cutanée, purifie et assainit la peau, soin des peaux à imperfection ou des peaux à tendance acnéique. وعلاش كندير هادي وعلاش ضروري خاصني نديرها وما يمكنش ما نديرهاش؟ حيت هنا من نهار كنجي لفاس كيبدا ينوض لي الحبوب، الماء واقيلا ما تيجيش معايا، كي خصني نعاود ندوز عليه بهاد la lotion. والصراحة عاونتني بزاف، ومن بديتها ما بقاش كيخرجوا لي الحبوب من غير ديك الفترة تاع الشهر، راكم عارفين. Vraiment زوينة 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 بصح، وبصح elle purifie la peau، وبصح باللي من نهار بديت كنديرها ما بقاش كيخرجوا لي les points noirs. En fait انا les points noirs في النيف عندي، كلشي عنده les points noirs في النيف، واخا ما عنديش بزاف mais عندي quand même. وكانوا كيخرجوا لي هنايا des points noirs هنا في هاد البلاصة هادي اللي كيتحولوا après des boutons، وصراحة ما كنتش كنعرف شنو ندير ليهم. كنت كندير des crèmes anti-points noirs, des crèmes anti-acné et cetera، ما كانش كيحد عليهم، ما كانش en fait كيزيد فيهم شي حاجه. من نهار بديت كنستعمل l'eau précieuse، صراحة ما بقاوش كينوضوا ليا، وحتى الحبوب ما بقاوش تينوض ليا، الحمد لله. دابا كندوزو la partie اللي vraiment ديال les soins. و directement من مورا كندير l'application ديال la lotion ديالي، كندير un sérum hydratant ل ma peau. و راكم عارفين déjà وريت لكم بزاف تاع les vidéos et je vais vous le redire، ce n'est pas un partenariat. هاد la vidéo دايرها من دايتي لراسي. Aucune des marques اللي غادي نهضر لهم عليهم اليوم ما دايرة معايا un partenariat. Donc voilà، le sérum اللي كنستعمل quotidiennement هو le sérum ديال Nariman Cosmetics. En fait، c'est un sérum اللي زوين pour tous les types de peau. L'ingrédient principal ديالو هو l'huile d'argan، mais فيه بزاف تاع les autres huiles. بلاتي نشوف واش نقدر نلقى لكم la compo. Mais bah non، جيت ندخل لل site تاع Nariman Cosmetics لقيتو en maintenance، mais de toute façon vous pouvez toujours y aller checker، تشوفوا les composants. المهم اللي عقلت هي انه فيه l'huile de figue de barbarie si je me trompe pas، فيه l'huile d'argan، فيه بزاف تاع les autres huiles. صراحة زوين. En fait كنقدر نديرو حتى comme base de maquillage، غير ما ديروش منه بزاف parce que des fois ال fond de teint ما كيتحملش مع الزيت وما كيلصقش en fait في la peau، il se déplace. ديروا منه غير شويه. Donc voilà، هاد le sérum vraiment زوين. كنستعملو aussi comme contour des yeux le matin كيما غتكونوا شفتوا في la vidéo، حيتاش هو il est très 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 bien pour les cernes، pour les poches et cetera. Vraiment صراحة زوين و voilà، عجبني، ça fait plusieurs mois que je le teste، صراحة زوين. Alors après le sérum، rien de plus simple، كندير ma crème hydratante. وما وريتهاش لكم la vidéo parce que فصورت la vidéo كنت نسيتها في مراكش، mais دابا جبتها. Du coup، la crème que j'utilise في الشتا ديما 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 ديما، sachant que الشتا en fait normalement كاع les peaux بحال بحال كينشفوا un tout petit peu بالبرد et cetera، خص vraiment une crème qui est riche. وانايا كنستعمل la Total Moisture ديال Benefit. صراحة زوينه، le poids راه كبير، عرفتو ثقيله، vraiment تدوز لكم une éternité. انا ça fait plusieurs mois وانا كنستعملها، شوف شحال باقي، راه عليا بحال ضبط النص تاع le pot. ريحتها غزاله، elle est très laiteuse، دايرة comme un beurre en fait، elle est très bien. Elle est très épaisse comme crème، c'est une crème qui est très très riche، دايرة بحال الزبدة، بحال un beurre en fait اللي كديروه فوق votre peau. Elle est très très bien صراحة هادي و vraiment واعره. La toute dernière étape ديال ma routine soin ديال الصباح هي l'écran solaire، parce que les filles ou les garçons الا كنتو كتفرجوا في هاد la vidéo ديما فاش يكونوا كيما غادي نعاود نقولها، les produits اللي كنستعمل انا راه يجيو كيما الدراري كيما البنات. Donc البنات، si vous regardez ma vidéo ou vous avez votre frère، un ami، un cousin اللي عنده des problèmes d'acné، des problèmes de cicatrices، n'hésitez pas تبارطاجيو مع هاد la vidéo هادي باش نشروا المعلومه. وما تعرف هاد la vidéo vraiment تعاونوا. حتى les masques اللي غادي نوريكم قبل راه حتى الدراري تيديروهم. Donc voilà، no shame. Alors البنات والدراري اللي عندهم les cicatrices ولا l'acné، راه خصكم تعرفوا بلي ما خصكمش تاكسبوزاو للشمس الا كنتو دايرين de l'écran total، parce que déjà les produits les anti acné، anti boutons ما كيتحملوش مع الشمس. و en plus de ça، الشمس و les boutons و les cicatrices égale à taches brunes. Donc حنايا باش نتفاداو دوك les taches اللي كيبقاو vraiment، pour ne pas dire à vie، ديما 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 appliquer de l'écran solaire. وانا حيتاش معكازه صراحة l'écran solaire ما عنديش معاه وما كيعجبنيش نديرو avant le fond de teint، parce que des fois كيبقى ولا كيبقى يتقشر ليا ال fond de teint et cetera، ما تيجيش معاه. كناخذ un aérosol بحال هكا، بشيت بشيت، غنديرها نيت دابا، شتيو هكا، وراني محمية من الشمس. بحال كندير en fait un spray fixateur. Voilà، c'est mon écran solaire. وديما كنحطو معايا في الصويك، و à chaque fois في la journée تنمشي بشيت على وجهي. ما كيخسرش ليا المكياج ديالي، ما كيدير حتى شي حاجة من غير انه كيحميني من الشمس وباستا. صراحة هذا زوين، هذا عندي من عند فيشي. صراحة ما عرفتش كاين في المغرب ولا لا، كنت خديتو من فرنسا، كانوا صيفطوه ليا فيشي. Idéal Soleil SPF 50+، زوين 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 والله الا beau gosse. دابا سالينا من la routine الصباحية وغادي ندوزو للروتين ديالي الليلي، ونخليكم عاوتاني مع la vidéo. Bon، في la vidéo ما شفتوش كاع les étapes، ما شفتوش l'étape démaquillage et cetera. Du coup انا غادي نبدا من الاول. Alors انا ديما je prends ma douche بالليل في العشيه، fin d'après-midi. وديما je me démaquille تحت الدوش فين كنغسل وجهي et cetera. في الفيديو راه لقيتوني déjà غاسله وجهي et tout. Donc انا فاش ما كنكونش فيا لي دوش ولا كنكون déjà دوشت ومازال بالميك اب ديالي، je me démaquille ب une eau micellaire، هي هذه ديال Garnier، la biphasée. راه بزاف تعرفوها، دايرة 62 درهم ولا 52 درهم شي مرجان. كاينه la jaune، كاينه la violette، كاينه la rose، كاينين بزاف. انا c'est l'orange اللي كنستعمل، و c'est même pas انا اللي شريتها الصراحه، c'est ma sœur اللي شراتها وطبيتها ليها. Donc voilà، je l'ai testée، صراحة زوينة و elle dure vraiment longtemps. دابا راه صافي اكثر من شهر وانا كنستعملها، و déjà راه ما كانتش عمرتها الفوق، كانت عمرتها لهنايا. صراحة vraiment زوينه. Donc voilà، فاش ما كن démaquille ش تحت الدوش، je me démaquille بهذا و un coton. Sinon تحت الدوش باش je me démaquille، كنستعمل un gel nettoyant اللي هو هذا ديال Glamglow. Voilà، هاو كيبان لكم. Du coup هو هذا le nettoyant ديال Glamglow. En fait c'est un super clean، c'est une crème moussante nettoyante et purifiante au charbon. بلاتي نوريها لكم. Alors كتجي بحال هكا، هي elle est grise من الداخل. قربت نقاديها حتى هي، دوزات لي vraiment بزاف، دوزات ليا شي شهر، اويلي ويلي، قبل من العرس، نقولوا 3 mois دوزات ليا هاد le petit tube هذا، دوز ليا 3 mois، sachant que كنستعملو every day بالليل وكنستعملو بهاد la petite brosse هادي. Donc بزاف تاع les youtubeurs كيوريكم la Foreo، la Clarisonic، et cetera et cetera. انا j'ai testé la Clarisonic، ما عجبتنيش tant que ça. صراحة مزيانه mais ما عرفتش كتعكزني. La Foreo je l'ai pas encore testée pour l'instant، نهار je vais la tester. وسمحوا لي، كلبي كيغوت، غوتشي. قلت لكم la Foreo مازال je n'ai pas eu l'occasion de la tester، وان شاء الله نهار je vais la tester راه غادي نهضر لكم عليها en vidéo ولا sur Instagram. Donc الى مازال ما كتبونيش في انستغرام، سيروا ليه، ها هو هنايا. ديما sur Instagram راه كن partager معكم الرام ديال les trucs. Donc voilà، سيروا الانستغرام. En plus de ça راه بزاف les concours جايين، سيروا الانستغرام. Donc voilà، انا كنستعمل هاد la petite brosse à picot. هاد la petite brosse à picot راه elle est en silicone، دايرة بحال هكذا. Je sais pas واش تيبان لكم، je me regarde في le retour caméra. المهم فيها واحد اللعيبة بحال هكا، تقدروا تلقاوها partout. انا ما عقلتش على راسي منين شريتها، ولكن vraiment شريتها من فرنسا، خديتها من تايجر بشي 1 اورو ولا 2 اورو. المهم حتى هنا غتلقاوها ب maximum 30 درهم، دايرة 20 درهم، 15 درهم، 25 درهم، ديال بحال هكا. كندير هنا وكنبقى نماسي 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 نماسي. كتعاوني بزاف في التنقية تاع البشرة ديالي، كاع دوك البلايص اللي كان ما نمشيوش ليهم forcément بيدينا كتمشي ليهم. Elle nettoie bien les pores، ما كيبقى aucun résidu de maquillage. صراحة هذه كنستعملها كل نهار. في الاول كنت خايفه، les picots en fait sont très très souples، وكنت خايفة لا ما عرفت ما تجيش مع وجهي، à force de frotter تولي ma peau irritée، تولي sensible et cetera، mais pas du tout. جات معايا بزاف و كتعجبني، ودابا ما يمكنش نغسل وجهي بلا بها. Donc فاش كنخرج من الدوش كن appliquer mon tout premier masque اللي كنديرو نهار يا نهار لا. صراحة هو le rhassoul clay de chez Nariman Cosmetics. Encore une fois c'est tout simplement du rhassoul. ماشي بالضرورة تاخذوا هذا الغسول، تقدروا تلقاوه غير عند العطار، كتخلطوه بالماء زهر ولا بالماء ولا بلي بغيتو. ريحته vraiment زوينة وتيدوز ليا، تنديرو نهار يا نهار لا. الغسول مزيان la peau، ما كي assécher هاش، il ne l'assèche pas، parce que le rhassoul en fait il va كي نقول لك، il va équilibrer le pH de votre peau، غينقيها، غيرطبها، غيدير لها plein de choses زوينين. Voilà، le rhassoul clay pour les gens اللي عندهم l'acné، les cicatrices، حتى les gens normaux صراحة راه مزيان ليهم، parce que فاش كتحيدوه الوجه ديالكم ما كيكونش ناشف، كيكون vraiment رطاب وهذا. Donc vraiment زوين هاد ال rhassoul clay. Ouais، alors انا دابا راكم عارفينها، وريتها لكم plein de fois sur Instagram، j'alterne deux masques depuis des mois دابا، depuis septembre j'alterne هاد les deux masques هذا. هذا le masque اللي مصايب ب la bave d'escargot anti-acné et anti-tache ديال Bio Cosmetics، غادي نخلي لكم la page en barre d'infos، وهذا qui est purifiant éclaircissant à l'huile de nigelle ديال Biorage اللي زوين بزاف. راه بجوج je les ai saignés، راه ما بقاش ليا هذا، باقي هذا مازال عندي un autre pot، راه هذا سالا تقريبا، مازال عندي un deuxième pot. وهذا كنشوف ليا واحد شوية و هذا c'est des trucs naturels مصايب la poudre de riz ب l'argile blanche et cetera. غير فاش نشف زدت ليه شوية تاع الماء زهر، ما ورد، وبديت كنخلط. بصراحة بجوجهم زوينين. Alors غادي نهضر واحد بواحد. هذا اول حاجة كما قلت لكم صايب la poudre de riz ب l'argile blanche بال bave d'escargot، si je me trompe pas l'huile essentielle de lavande. المهم فيه que des trucs زوينين pour la peau، كيرد ليا ma peau lisse، ما كتقشر، بحال مرطبه، éclatante et cetera. و je sais pas واش هو ولا ماشي هو، mais depuis que j'ai commencé à l'utiliser. الحبوب ما بقاش كينوض, mais je pense c'est dû à l'eau précieuse. و تا les cicatrices, elles se sont atténuées. مازال j'ai pas encore terminé. Normalement هذا il est censé يحيد les cicatrices. Pour l'instant مازال كاينين, mais ils ont été quand même atténués. دابا le deuxième masque هو هذا ديال Biorage. هذا ديال Biorage, en fait انا علاش كنستعملو؟ كنديرو في جهه les pores وكنستعملو فاش كنحس باللي ma peau محتاجه لواحد التنقيه من الداخل, حيت vraiment فاش تديروه راه كتحسوا به بحال تيجبد لكم les impuretés وتيجبد لكم داكشي من الاعماق تاع votre peau. راه c'est un truc de fou. هذا ce n'est pas le masque le plus agréable qui soit, حيت كيبقى يبيكوتيكم شويه, كيبقى عينيكم شويه يدمعوا et cetera. Il est assez hard, mais il est très bien الا كانت عندكم la peau granuleuse شويه, عندكم دوك les points blancs, دوك les points noirs sous la peau et cetera, كيحيدهم لكم نهائيا dès la première utilisation. الا كان عندكم les pores dilatés, il les resserre. الا عندكم حبيبات ينشفهم لكم. الا كانت votre peau ناقصها كي نقول لكم de la brillance, ناقصها النضاره, كيدير لكم واحد النضاره ما كايناش. هذا واعر وما نقدرش نقول لكم فين اللي احسن, واش هذا ديال Biorage ولا الاخر تاع Biocosmétiques, حيت بجوجهم vraiment واعرين واعرين واعرين. البنات تيستيوهم vraiment على حسابي. وهذا راه vraiment تيبدل l'aspect ديال votre peau. Votre peau تكون شاحبه, يكون les points noirs, كيكون المسامات عراض et cetera. كديروا هذا كتغسلوا وجهكم بحال بدلتو votre peau en fait. Vraiment زوين كريطيح, vraiment زوين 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 بزاف. Donc juste après جا الترطيب et cetera. Mais avant, ما عرفتش الصراحه ما عرفتش واش وريتها لكم en vidéo ولا لا, فاش كيكونوا عندي حبيبات نايضين, j'utilise tea tree oil فوق الحبيبات. كناخذ un coton-tige, كنكب شويه تاع tea tree oil فوق le. Alors هذا tea tree oil بالعربيه هي بدا français c'est l'huile d'arbre à thé, وبالعربيه هي شجره الشاي, je pense, زيت شجره الشاي. Si je me trompe قولوا لي en commentaire. هذه تاع Body Shop, خديتها ب 90 درهم الى عقلت مزيان. كنديرها فوق ال coton-tige وكنحطها فوق الحبيبات, لا غد ليه ما تيصبحوش زوين. باش تنرطب الوجه ديالي, bien évidemment كنستعمل عاوتاني le sérum ديال ناريمان Cosmetics اللي وريتكم قبيله, نفس la crème ديال Benefit, غير هو بالليل كنستعمل un contour des yeux اللي هو هذا It's Potent Eye Cream ديال Benefit, صغير, c'est un échantillon parce que الكبيره ديالي تقادات, du coup جبت l'échantillon وديال l'échantillon قرب يتقادا, mais فاش كتشريو vraiment الكبيره راه كدوز لكم une éternité. هذا l'échantillon راه دوز ليا une éternité. من احسن les contours des yeux اللي استعملت après ديال Kiehl's ال avocado cream اللي تخلات لي صافي longtemps ما عاودتش صراحه شريت. ندمت علاش ما شريتهاش قبل ما نجي المغرب وجبتها معايا, mais voilà. هذه تاع Benefit. الا ما كانش عندكم Kiehl's ولا ما كانش متوفر لكم, خذوا It's Potent ديال Benefit, vraiment زوينه, تقريبا بحال بحال, غير ديال Kiehl's elle est un peu plus grasse وهذه elle est un peu plus légère, mais راه بجوجهم زوينين بزاف. والله الا شحفت اليوم. Et voilà البنات, كانت هذه هي la vidéo ديالنا اليوم. J'espère تكون عجبتكم, j'espère ما نكونش نسيت شي حاجه استعملتها في الفيديو وما وريتهاش لكم. سالها قولوا لي commentaire نوضح الامر. J'espère la vidéo تكون عجبتكم, j'espère نكون فدتكم, j'espère نكون وريتكم des nouveaux produits, عطيتكم شي حاجه جديده ما كنتش عارفينها. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي اللايكات ديالكم وشاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش ليها. غادي نعاود نوصيكم, قولوا لي en commentaire كيف جاتكم la vidéo, واش déjà استعملتو des produits اللي انا مستعمله, شنو هو الراي ديالكم, اشنو هما les produits اللي تقدروا تنصحوني بهم على ود les cicatrices, انا نتيستيهم avec grand plaisir. Sur ce, je vous fais des énormes bisous ونتلاقاو ان شاء الله très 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 vite pour une nouvelle vidéo. قبل ما نسالي, قولوا لي en commentaire كيفاش جاتكم la qualité تاع هاد la vidéo هادي, حيت j'ai enfin تيبان ديك هاليلويا, enfin j'ai reçu mes éclairages. او راه كي كندير les éclairages راه la qualité تاع la vidéo كتبدل, la même caméra غير les éclairages زايدين. Donc voilà, j'espère تكون عجبتكم. قولوا لي كيفاش جاتكم la qualité d'image لتحت في les commentaires. ندير لكم اربعه البيزوات ونتلاقاو très très vite ان شاء الله pour une nouvelle vidéo. سلامه, bye.